بسم الله الرحمن الرحيم، وبه وعليه سبحانه وتعالى نتوكل ونستعين. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم وطابت جميع أوقاتكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية مع تواصل أيام هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة. هذا المهرجان الذي يقام على سيف حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه من كل سوء ومكروه. برنامجنا الصباحي في يومنا 11 من أيام هذا المهرجان هو عبارة عن إقامة 5 أشواط للفترة الصباحية لسن الحيل والزمول لهجن أصحاب السمو والسعادة الشيوخ. الشوط الأول الرئيسي شوط مفتوح لسن الحيل يستعد للانطلاقة كما تتابعون في هذه أو عبر شاشة قناة الريان الفضائية في هذا اليوم. كما أسلفت يومنا 11 من أيام هذا المهرجان السنوي الكبير، يوم الثلاثاء 9 من شهر أبريل لعام 2019 للميلاد، والموافق 4 من شهر شعبان لعام 1440 للهجرة. يأتيكم مشاهدينا الأعزاء هذا البرنامج بتغطية إعلامية واسعة عبر قنوات التلفزة، قناة الريان الفضائية، قناة الكاس، وتلفزيون قطر، وموقع الأبرقة لسباقات الهجن، من يقدم أيضا بث مباشر لمشاهدينه. أيها الأعزاء، أول أشواطنا الرئيسية هنالك جائزة عينية قيمة عبارة عن سيارة تويوتا ستيشن. هكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق الشوط الأول الرئيسي. بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والنجاح. تنطلق هذه السباقات وهذا المهرجان بالتوجيهات السامية والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، يحفظه الله ويرعاه، وبالتنظيم المميز من إخواني في اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، فلهم منا جزيل الشكر والتقدير على كل ما يقومون به من جهود جبارة لإنجاح هذه السباقات. إذا متابعينا الكرام، دعونا نرى ونستمتع معكم بمجريات هذا الشوط، ونبدأ بالنداء مع المركز الأول ومع عنيدة على المقدمة والصدارة. تعود ملكية عنيدة لهجن الشحانية، عملية التضمير عن سالم من فاران المري، من يقدم لنا الذهبي. انطلاقة البداية، انطلاقة أول المراكز، انطلاقة المقدمة، المركز الثاني. أتابع مسيرة بمسيرتها الحافلة بالإنجازات تحمل شعار الشحانية، ويتابعها أيضا الذهبي بعملية التضمير. المركز الثالث نرى الطيارة تحمل أيضا شعار هجن الشحانية المالكة. التضمير عند المشاقب محمد بن خالد العطية، من يقدم لنا كذلك موارد. مع المركز الرابع الملكية لهجن الشحانية. المركز الخامس التواجد مشاهدينا الكرام من قبل الزيارة، في زيارة النداء تحضر زيارة وتحمل شعار هجن الشحانية بمتابعة الذهبي سالم بن فاران المري مع المركز الخامس ومع خامس التحديات. هذا هو النداء الأول مشاهدينا الكرام
للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة والمتنافسة في مسيرة هذا الشوط، لنعود بكم وبحضراتكم إلى البداية وإلى المقدمة لنستعرض معكم أسماءنا الخمسة الأولى الحاضرة والمتنافسة في مسيرة هذا الشوط، وبانطلاقة هذه الشعارات الحاضرة المزينة لأرضية ميدان الشحانية، أرضية ميدان التحدي، مع تحديات الكبار، مع انطلاقات الكبار، ومع مسافة 8 كيلومترات. أول المراكز، أول الأسماء عنيدة عنيدة تعاند الأسماء بانطلاقتها وتحضر مجيبة لنداء مضمرها سالم بن فاران المري. تعود الملكية عنيدة لهجن الشحانية، هذه عنيدة المتواجدة مع المركز الأول ومع الصدارة. المركز الثاني القادمة مسيرة على المركز الثاني، هذه البطلة المثيرة الحاضرة على ثاني المراكز. تعود ملكية لجنة الشحانية، التضمير عن سالم بن فاران المري من يقدم لنا المركزين الأول والثاني. والمركز الثالث الواصلة بلشة غادمة لأول نداء، تحضر بالنداء مع المركز الثاني بهذه اللحظات. تعود الملكية لجنة الشحانية، التضمير عن جابر بن سالم بن فاران من يتابع الشبل بعملية التضمير لتأتي على المركز الثالث. وتتقدم موارد على المركز الثالث مع انطلاقة شعارج الشحانية بمتابعة محمد بن خالد العطية. المركز الرابع وصلت فن لأول نداء لتتفنن بالانطلاقات، لتتفنن بالعروض والاستعراض مع هذا الشعار، شعار هجن الشحانية والملكية لهجن الشحانية والتضمير مع محمد بن خالد العطية من يقدم لنا من أكثر من اسم ليحقق ويخطف ناموس هذا الشوط. مقدما لنا بهذه اللحظات فن وكذلك انطلاقة موارد. المركز الخامس وخامس التحديات مسيرة من كانت على المركز الثاني تتأخر مع المركز الخامس وتحمل لنا شعار هجن الشحانية بمتابعة سالم بن فاران المري من يقدم لنا هذه الانطلاقة الجميلة مع هذه الأسماء المميزة الحاضرة والمنطلقة في مجريات هذا الشوط وفي تحدياته. عطنا لقطة يا بن خزينة للأسماء المتواجدة. شكرا لك يا محمد بن فخيد بن خزينة. أتابع خلف النداء أسماء قادمة سيل جارف من الحيل، ترقبوا قدومها في الوقت المناسب من مجريات هذا الشوط. لكل مضمر ترتيباته وتخطيطاته ومسايراته في مجريات هذا الشوط، ولكل بطلة مسيرة وكذلك وقت للانطلاق وللمجاوبة بالاندفاع نحو اختطاف ناموس هذا الشوط، ولكل اسم مهمة رسمية تجري بها في مجريات هذا الشوط ومع هذه التحديات الحاضرة والمتواجدة. لنعود بحضراتكم مع انتصاف المسافة. راحت ال4 كيلومترات، راحت ال4 كيلومترات وتبقت مثلها بالتحديات بالمنافسات بالانطلاقات بتقديم العروض المميزة والجميلة. لنعود بحضراتكم إلى البداية، إلى المقدمة وإلى الصدارة، إلى المرشحة القوية في هذا الشوط، إلى المركز الأول بلشة على المقدمة، بلشة على الصدارة. يا لبلشة الأسماء من حضور بلشة وانطلاقتها على البداية وتواجدها على المركز الأول، لأنها رقم صعب حاضر بالتحديات والانطلاقات والاندفاعات مع البداية والصدارة ومع المركز الأول. وجائزة هذا الشوط تويوتا ستيشن GXR بانتظار بلشة والأسماء الحاضرة ومن يخطف أول المراكز، إضافة إلى جوائز النقدية ثمينة من المركز الثاني حتى المركز العاشر. كما أسلفت بلشة متواجدة على المركز الأول. تعود الملكية لجنة الشحانية، التضمير عن جابر بن سالم بن فاران. عندك الشبل من يقدم
يقدم لنا انطلاقة بلشة مع الصدارة ومع المقدمة. المركز الثاني القادمة موارد، على المركز الثاني موارد الواردة نحو الناموس، الثانية نحو اختطاف أول المراكز، واردة إلى التتويج بانطلاقة شعار الشحانية، الشعار الأدعم برفقة المضمر المشاكب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث الحضور لفن، التواجد لفن، والأعين تراقب انطلاقة فن لمركزها المميز وتواجدها في الموقع الجميل. مع المركز الثالث تراقب الأوضاع وتراقب الانطلاقات والحوارات التي تجري في المقدمة والصدارة. تعود الملكية لهجن الشحانية، التضمير عند محمد بن خالد العطية. المركز الرابع أتابع مشاهدينا الكرام غدوم زيارة صاحبة الانطلاقات المثيرة، تبحث عن تقديم الإثارة، تبحث عن اختطاف السيارة وتجري مع المركز الرابع. وأيضا دعونا نرى من صاحبة المركز الخامس القادمة مشاهدينا الكرام أيضا بنفس الشعار، تحضر الأبرقة بنفس الملكية وبنفس التضمير، ملكية نجي الشحانية والتضمير عن سالم بن فاران المري اللي على المركز الرابع والمركز الخامس. ولكن تابعوا لي حاملة الرقم 4 اللي على المركز الرابع. نعود إلى البداية، نعود إلى المقدمة وإلى الصدارة مع لافتة الكيلوين 2000 متر عن ناموس هذا الشوط، وكل متر من مجريات هذا الشوط يحكي لنا قصة ورواية للأسماء الحاضرة والمتواجدة والمنطلقة في مجريات هذا الشوط، للأسماء المندفعة في مسيرة هذه الانطلاقة. أول المراكز، أول الأسماء، أول الانطلاقات. بلشة على المركز الأول، بلشة على الصدارة، بلشة من بلشت بالانطلاق منذ منتصف المسافة حتى هذه اللحظات مع انطلاقة أول المراكز ومع البداية. لكن شوفوا لي صاحبة المركز الرابع حاملة الرقم 4، هذه النوعية الجميلة، هذه الانطلاقة. وصلت مشاهدينا الكرام زيارة، وصلت زيارة. هذه صاحبة هذا الشوط في مهرجان المؤسس وفي مهرجان الأمير الوالد، هذه المرشحة الحاضرة في انطلاقة المركز الرابع إلى المركز الثاني، تتسلل بهذه اللحظات إلى المركز الأول لتتابع مسيرتها الحافلة بالإنجازات، لتتابع مسيرة بطولاتها وسجلاتها الحافلة، تندفع مع الصدارة، تندفع مع القيادة، وتندفع زيارة في زيارة الرسمية لها مع البداية. تفتتح مجريات الكيلومتر الأخير، الكيلو المثير يا زيارة وبلشة، بلشة وزيارة، زيارة وبلشة. يا لبلشة الموقف ما بين زيارة، ما بين بلشة، ما بين الشبل، ما بين الذهبي يقدم لنا انطلاقة البداية، يقدم لنا شعار الشحانية المالكة لهذه الندر الحاضرة، المالكة لهذه الدرر التي تجري على مجريات أرضية ميدان التحدي. زيارة الأقرب للتويوتا ستيشن جي اكس ار. الله يا زيارة، يا هل ترى تحافظ على هذا الشوط أم يكون هنالك رأي آخر من قبل بلشة زيارة، بلشة زيارة. اللحظات الحاسمة بدأت تتقارب الأمتار، بدأت أيضا تتضح ملامح هذا الشوط. حتى هذه اللحظات انطلقت بلشة، حلقت بأرضية ميدان الشحانية، ولكن زيارة صامتة حتى هذه اللحظات. قف يا خط النهاية لتعانق انطلاقة زيارة وبلشة، زيارة، هجن الشحانية، الشبل الذهبي، الشبل. الله
الناموس الناموس لبلشة، ولكن زيارة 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 تحافظ على هذا الشوط في مهرجان المؤسس، في مهرجان الأمير الوالد، وفي هذا المهرجان تسيطر على المركز الأول وتحافظ على شوطها. مشاهدينا الكرام، نهنئ هجن الشحانية والتالي لسالم بن فهران المري. ثانيا وصلت مشاهدينا الكرام بلشة لهجن الشحانية وبرفقة الشبل جابر بن سالم بن فهران المركز الثالث. كان الوصول من قبل موارد هجن الشحانية. رابعا كان التواجد لفن لهجن الشحانية والثنتين اللي على الثالثة والرابعة ضمن محمد بن خالد العطية. المركز الخامس كان الوصول من قبل مسيرة لهجن الشحانية وبرفقة الذهبي سالم بن فهران المري. مشاهدينا الكرام، متابعينا الاعزاء، حفلنا الكريم، تابعنا معكم منافسة هذا الشوط وتابعنا التحديات الحاضرة، ونذهب مع ملخص هذا الشوط ومع أيضا حضور الأسماء القوية التي نافست منذ البداية ومنذ الانطلاق. كانت زيارة هي صاحبة الكلمة، وهي خاطفة ناموس الشوط والمعانقة للتتويج. هذه لحظة وصول زيارة في زيارتها نحو خط النهاية معانقة لهذا الناموس. 12 دقيقة 8 ثواني 45 جزء من الثانية. الثاني التبريك على الهجن الشحانية والثاني لسالم بن فهران المري. وصلت على المركز الثاني مشاهدينا الكرام بلشة، وما قصرت بلشة الله يقول الحق. 12 دقيقة 8 ثواني 49 جزء من الثانية. الثاني التبريك على الهجن الشحانية والثاني جابر بن سالم بن فهران. لك الثانية الشبل من قدم لنا بلشة من كانت منافسة قوية في هذا الشوط. المركز الثالث كان الوصول من قبل موارد، من حضرت وتواجدت وكان لها التواجد مع المركز الثالث في هذا الشوط ومع هذه الانطلاقة برفقة هجن الشحانية وبرفقة المضمر المشاق محمد بن خالد العطية. 12 دقيقة 21 ثانية 51 جزء من الثانية. نهنئ هجن الشحانية والتهنئة للمشاقب على هذا الفوز المستحق. ما زالت الانطلاقات متواصلة والتحديات مستمرة لأشواطنا لهذه الفترة الصباحية لمنافسات الحيل والسمول وتحديات مسافة 8 كيلومترات. هذه المسافة التي دائما نرافقها مع تحديات الكبار ومع إثارة هذه الشعارات. شوط جديد وشوط رئيسي، والزميل مسعود بن سعيد الحريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام، انطلق شوط الزمول والشوط الأول الصباحي. هنا نتابع وإياكم هنا الشوط الرئيسي للحيل والزمول. هنا أيضا شوطنا شوط الزمول، وجائزة هذا الشوط تويوتا ستيشن جي اكس للفائز بالمركز الأول و8 كيلومترات. هنا نتابع هذه الأشواط، أشواطنا المفتوحة. نتابع هنا المقدمة والصدارة وانطلاقة المركز الأول. هنا لفاح لهجن الشحانية، وأيضا من يتابع محمد بن خالد العطية المشاغب. هنا أيضا في مقدمة الشوط بانطلاقة لفاح بالمركز الأول وبمقدمة هذا الشوط، بينما النقلة على المركز الثاني. المركز الثاني مطفوج أيضا هنا مطفوق لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فهران المري من يرافقه هنا في هذه اللحظات بانطلاقته. أيضا هنا من قدم لنا بلشة في الوصافة في الشوط الأول، أيضا للحيل في أيضا الشوط الماضي. نتابع وإياكم هنا المركز الثالث بانطلاقته أيضا في هذه اللحظات. طرماح على المركز الثالث لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية، ولكن ينخطف في هذه اللحظات من هياض لهجن الشحانية ومع الذهبي سالم بن فهران المري. هنا في هذه اللحظات يغير إلى المركز الثالث بانطلاقته هنا بشعار هجن الشحانية. والمركز الرابع نتابع هنا الدخول الآخر المصير لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فهران المري من يتابع في هذه اللحظات بانطلاقة المصير اللي على المركز
الرابع بانطلاقته هنا في هذه اللحظات طرماح على المركز الخامس بشعار هجن الشحانية، وأيضا يضمره محمد بن خالد العطية هنا في هذه اللحظات بهذا الانطلاق والاندفاع لهذه الخمس المراكز الأولى. وشوطنا الأول الرئيسي هنا في هذه اللحظات للزمول نتابع هنا في هذه اللحظات، ومع الانطلاق والاندفاع بينما أرى هنا على خامس المراكز من يتسلل سهيل لهجن الشحانية وبقيادة الذهبي سالم بن فهران المري من يرافقه هنا في هذه اللحظات مع سهيل اللي قادم هنا في هذه اللحظات، بينما نعود إلى المقدمة وإلى الصدارة هنا في هذه اللحظات مع اللقطات الجميلة ما شاء الله. على هذه اللقطات نتابع وإياكم هنا في هذه اللحظات من كاميرات أيضا هنا هذا المهرجان وشاشة قناة الريان الناقلة هنا في هذه اللحظات. نتابع هذا الأداء وهذا أيضا الانطلاق مع هذه الزمول وشوطنا الأول الرئيسي. نتابع وإياكم المقدمة والصدارة باندفاعاتنا في هذه اللحظات، ومع الانطلاقة الأولى والشوط الأول والجي اكس أيضا بالانتظار تويوتا ستيشن في أيضا نهاية هذا الشوط والمقدمة مع لفاح على المركز الأول بشعار هجن الشحانية، والمشاغب محمد بن خالد العطية من يرافقه هنا في هذه اللحظات بانطلاقته على المركز الأول والصدارة. نتابع لفاح اللي بالمركز الأول بينما النقلة على المركز الثاني في الوصافة. نتابع في هذه اللحظات وبانطلاقة مطفوق لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فهران المري من يرافقه هنا في هذه اللحظات وبانطلاقته مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع هنا القدوم من هياض لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فهران المري من يرافقه هنا في عملية التطوير، بينما المركز الرابع ومن يصلنا البصير لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فهران. هناك ايضا خلف هذا الشعار نتابع في هذه اللحظات المركز الخامس وانطلاقة المركز الخامس اللي هو سهيل على المركز الخامس، ولكن هنا في هذه اللحظات ينخطف من سحاب لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. في هذه اللحظات نتابع معكم الخمس المراكز ونداءنا الثاني ونعود إلى المقدمة والصدارة مع لفاح اللي على المركز الأول منطلق ومندفع هنا في هذه اللحظات بهذا الشعار الغالي بمقدمة الشوط وباندفاعته مع المركز الأول ومع المقدمة. هنا لفاح لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يرافقه في هذه اللحظات. أبو خالد متواجد هنا في مقدمة الشوط ومنطلق مع لفاح اللي يقود المسيرة هنا بانطلاقته في مقدمة هذا الشوط ومندفع هنا في هذا الأداء والتميز مع الشوط الأول. الشوط الرئيسي طعمه غير، الشوط الأول لذة أيضا بهذا الناموس الصباحي. ولفاح هنا في هذه اللحظات مع المقدمة والصدارة منطلق ومندفع في هذه اللحظات بأيضا المقدمة منذ أن ارتفع ستارت وهو في المقدمة هناك في هذه اللحظات. ونتابع أداء المتميز في مقدمة الشوط. لفاح ايضا لهجن الشحانيه والمشاغب محمد بن خالد العطيه من يتابعه، بينما المركز الثاني نتابع مطفوق اللي ايضا على المركز الثاني منطلق ومندفع مع المركز الثاني بشعار هجن الشحانيه والشبل جابر بن سالم بن فهران من يرافقه هنا في هذه اللحظات. الشبل دائما من يحمل لنا المفاجآت بهذا الشعار الادعم اللي على المركز الثاني بانطلاقته على المركز الثاني منطلق مندفع بشعار هجن الشحانية والشبل هنا متواجد دائما وابدا هنا في هذه اللحظات بالمنافسة القوية هنا في هذه اللحظات. يقدم لنا مطفوق لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فهران من يرافقه في هذه اللحظات مع اقبالنا على انتصاف المسافة. 4 ايضا انقضى و4 تبقى هنا في هذه اللحظات. نتابع المركز الثالث والقدوم مع المركز الثالث البصير قادم في هذه اللحظات
لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فران أيضا هنا في هذه اللحظات نتابعه. بينما المركز الرابع وصول من هياض لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فران المري يقدم لنا هياض اللي على المركز الرابع، منطلق على رابع المراكز، يقدم هذا المستوى وهذا الأداء مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع هناك اللي هو طرماح لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية، هنا يقدم لنا طرماح على المركز الخامس، منطلق في هذه اللحظات ومع هذا الأداء والأداء المتميز. ولكن هنا في هذه اللحظات بنعود إلى المقدمة وإلى لفاح. يا لفاح مع الشوط الأول في هذا الختامي. يا سلام هنا نقطة في الشوط الأول الرئيسي في الفترة الصباحية. نتابع في هذه اللحظات مع لفاح غالية على الجميع هذه النقطة أيضا، ومن يسجلها في هذا الصباح مع انطلاقة هذه الزمول والشوط الأول. المقدمة والصدارة نتابع لفاح بشعار هجن الشحانية في المقدمة والمركز الأول، والمشاغب محمد بن خالد العطية. محمد بن خالد من يرافق لفاح اللي مندفع وأداءه وتميزه في مقدمة الشوط. بينما أرى الشبل هاجم باثنين، الشبل متواجد مع مطفوق على المركز الثاني، وأيضا هناك البصير على المركز الثالث بشعار هجن الشحانية، وأيضا الشبل جابر بن سالم بن فران المري. بدأنا أيضا بالجد من 3 كيلومترات، وبوابة الثلاثة هنا أيضا قطعناها بانطلاقة. ولكن الله، شوفوا لفاح اللي بدأ ينطلق في هذه اللحظات مع اندفاعته هنا في هذا الأداء، ولكن هناك مطفوق والبصير أيضا بشعار هجن الشحانية وبقيادة الشبل جابر بن سالم بن فران. بينما أرى المركز الرابع، هناك المركز الرابع هياض لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فران من يتابع ويرافقه. بينما المركز الخامس هناك طرماح قادم مع المركز الخامس، منطلق في هذه اللحظات بشعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية هنا متواجد. وأيضا نرى هناك سحاب قادم في هذه اللحظات، ولكن بنعود إلى المقدمة والصدارة. يا لفاح هنا أيضا الهجوم من البصير ومن مطفوق. يا سلام يا هذا التحدي والتنافس والقوة والإثارة والتحدي هناك مع المركز أيضا الأول والثاني والثالث كلها أيضا بمقربة إلى الآخر. نتابع المركز أيضا الرابع، هنا القدوم من هياض يا هياض اللي على المركز الرابع. المركز الخامس نتابع هناك طرماح، وبدينا سحاب بدأ ينطلق لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. يا سلام يا هذا الشوط، يا هذا التحدي والتنافس. ولكن بنعود إلى المقدمة وإلى أيضا بدأت حرارة هذا الشوط ترتفع إلى الاتش ايضا بهذا الانطلاق والاندفاع بالانطلاق مع بوابة والكيلوين المتبقية. بدينا في هذه اللحظات بالاداء، بدأنا ايضا هنا السرعة التلقائية، بدأنا بايضا السرعة التدريجية من مسافة الكيلوين واندفاعة هذه الزمول. والشوط الاول حساس وطعمه غير. يا الذهبي ايضا بانطلاقة هياض اللي بدأ يندفع من المركز الخامس الى الرابع الى الثالث. ولكن ايضا لفاح على المقدمة، ما طاع يسلم لفاح لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. يا سلام طعم السبق غير هنا مع 1500 متر الأخيرة. يا سلام يا هذا الشوط، يا سلام يا هذا التحدي مع الزمول في مقربة. الزمول ثلاثة المشاغب والشبل والذهبي. الله يا سلام بدأنا في هذه اللحظات مع الانطلاق مع اقبالنا على 1000 ايضا الكيلو المتر الاخير. يا سلام يا هذا الشوط بالاندفاع بالمقدمة. ولكن شوفوا انه هياض بدأ يتسلل. ولكن هنا التنافس، هنا التحدي، هنا الإثارة في هذه اللحظات. ينضم الينا كيفان لهجن الشحانية والمشاغب
والمشاغب محمد بن خالد العطية، أيضا إلى سحاب لهجن الشحانية والمشاغب، ولكن خلونا مع الثلاثة اللي في مقربة أيضا للآخر لثلاثة مضمرين هنا. يا سلام يا سلام مع 900 متر الأخيرة. هياض لفان، أيضا هنا نتابع لفاح، ولكن هنا في هذه اللحظات البصير يا سلام يا الحزام الأخضر، ولكن هياض الله يا هياض بدأ يندفع، بدأ ينطلق تلقائي بدون أي تعليمات مع الذهبي بخبرة السنين يا الذهبي. الله يا سلام يا هياض. نتابع ولكن هنا لفاح يعود مرة أخرى، ولكن هياض ولفاح والأمتار الأخيرة، الأمتار هنا 400 متر الأخيرة، وهياض لفاح الله يا التنافس. هنا نتابع الشوط الرئيسي، الشوط الأول، ولكن هياض والأمتار الأخيرة. هناك لفاح والأمتار. هنا نتابع التحدي والإثارة والأمتار الأخيرة. هياض سلام الذهبي، سلام لهجن الشحانية. تهانينا لهجن الشحانية على فوز هياض في الشوط الأول الرئيسي، والتهنئة موصولة للذهبي سالم بن فاران المري. تهانينا والناموس على هذا الفوز، بينما وصل على المركز الثاني لفاح لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الثالث وصل كيفان لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. المركز الرابع وصل لبصير لهجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران. والمركز الخامس اللي هو طرماح لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية. على خامس المراكز شاهدنا هذا الشوط، وشاهدنا هياض اللي من انتصفت المسافة وهو يبشر، وأيضا يعطينا علامات الأوفر هنا بانطلاقته ما شاء الله تبارك الله. هنا 10 على 10 يا الذهبي. أشكرك يا أبو جابر، أشكرك على هذا الأداء والتميز هنا في هذا الأداء هنا في هذا الصباح والشوط الأول الرئيسي هنا بانطلاقته واندفاعته. هنا نتابع في هذه اللحظات، تتابعون في هذا الأداء هنا بتسلل هياض في هذا الشوط وانطلاقته هنا في هذه اللحظات، ويعلن الناموس الصباحي والشوط الأول الرئيسي هنا للزمول. نتابع في هذه اللحظات وبانطلاقة هياض وتوقيتها الزمني 12 دقيقة ما شاء الله تبارك الله على هذا التوقيت، 12 دقيقة 41 ثانية و7 أجزاء من الثانية. تهانينا لهجن الشحانية هذه المؤسسة العملاقة، تهنئة خاصة. أيضا هناك التهنئة موصولة للذهبي سالم بن فاران المري، بينما وصل على المركز الثاني هنا لفاح اللي قدم العرض الممتاز منذ انطلاقة هذا الشوط وما قصر. توقيته الزمني 12 دقيقة 41 ثانية و57 جزء من الثانية. تهانينا لهجن الشحانية والتهنئة موصولة للمشاغب محمد بن خالد العطية، بينما وصل على المركز الثالث كيفان. توقيتها الزمني 12 دقيقة 42 ثانية و69 جزء من الثانية. تهانينا لهجن الشحانية والتهنئة موصولة للمشاغب محمد بن خالد العطية. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحانيه في هذا الصباح، وشعارات اصحاب السمو والشيوخ والسعاده وسن الحيل والزمول. وعلى بركه الله ينطلق الشوط الثالث الخاص للحيل من مسافه 8 كيلومترات. نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعة. جائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن. نبدأ بعد المراكز ونبدأ
مع أول الأسماء وأول الشعارات. غزلان هجن البشاير على أول المراكز. عبيد بن محمد بن حمد الوهيبي في عملية التضمير مع غزلان، أو عبيد بن محمد بن حمد الوهيبي مع غزلان وهجن البشاير تحضر في هذا الانطلاق المميز. ثاني المراكز العجلة هجن الشحانية محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم مع ثاني المراكز وثاني التحديات مع العجلة. ثالث المراكز جزلة تنطلق بشعار هجن الشحانية والذهبي سالم بن فران المري يتقدم مع ثالث المراكز مع جزلة. رابع الأسماء الجذابة هجن الشحانية الذهبي سالم بن فران المري يحضر مع جذابة على رابع المراكز. خامس الأسماء مشاهدينا متابعينا الأعزاء تنطلق على خامس المراكز الجابرية هجن الشحانية محمد بن خالد العطية يقدم الجابرية. وهنا إلهام غيرت وتسللت إلى خامس المراكز هجن الشحانية الذهبي سالم بن فران المري يتقدم مع إلهام على خامس الأسماء. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمندفعة. ولنا عودة مع البداية مع أول الأسماء. نعود مع المقدمة غزلان هجن البشاير عبيد بن محمد بن حمد الوهيبي في عملية التضمير ويحضر مع هجن البشاير. تنطلق هنا الضيوف ينطلقون مع غزلان. أبناء السلطنة يحضرون مع غزلان في هذا الصباح. هجن البشاير تقدم لنا غزلان عبيد بن محمد بن حمد الوهيبي في عملية التضمير. ثاني المراكز من الجانب الآخر العجلة تنطلق بشعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية يقدم لنا العجلة على ثاني المراكز وثاني التحديات. وغيرت العجلة وانطلقت إلى أول المراكز وأول التحديات. ثالث الأسماء من الجانب الآخر جزلة هجن الشحانية الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا جزلة من الجانب الآخر. وغيرت واستلمت زمام الأمور جزلة مع أول الأسماء وأول الشعارات. رابع المراكز الجذابة هجن الشحانية الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا الجذابة على رابع المراكز ويحضر الذهبي على رابع المراكز. ورابع الأسماء خامس المراكز إلهام على خامس الأسماء هجن الشحانية الذهبي سالم بن فران المري يتقدم مع إلهام على خامس المراكز. ها هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمندفعة. ونعود مع أول المراكز. الله يا جزلة على المقدمة وعلى أول الأسماء. جزلة بشعار هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري. بدأنا نقترب من الذهب يا الذهبي في يوم القد. الذهب هناك شعارات وهناك أسماء تحضر في يوم الذهب يا الذهبي وتقدم لنا أسماء في يوم القد يوم السيوف. الله يا جزلة على أول الأسماء وأول الشعارات. هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري يتقدم مع جزلة. ثاني الأسماء وثاني الشعارات تنطلق وتتقدم العجلة هجن الشحانية المشاغب محمد بن خالد العطية يقدم لنا العجلة على ثاني الأسماء. ولكن وصلت هنا غزلان بشعار هجن البشاير. بدأت تسللت إلى ثاني المراكز غزلان وهجن البشاير ويحضر في عملية التضمير عبيد بن محمد بن حمد الوهيبي في عملية التضمير مع غزلان على ثاني المراكز. ثالث الأسماء العجلة
تنطلق العجلة بشعار هجن الشحنية. محمد بن خالد العطية يحضر مع ثالث المراكز مع العجلة على رابع المراكز. الجذابة تنطلق على رابع المراكز. الجذابة بشعار هجن الشحنية. الذهبي سالم بن فران المري مع رابع المراكز. خامس الأسماء القادمة والمنطلقة على خامس المراكز. شعار هجن الشحنية على خامس المراكز مع محبة تنطلق على خامس المراكز. والشبل جابر بن سالم بن فران المري يقدم لنا محبة، وأول نداء وأول إذاعة لمحبة على خامس الأسماء. بدأنا مشاهدينا متابعينا الأعزاء، نتجاوز منتصف المسافة. 4 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 4 كيلومترات أخيرة وخطيرة، ولكن البداية والمقدمة. جزلة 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 هجن الشحنية والذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا جزلة على أول الأسماء وأول الشعارات. الله يا الذهبي، هذا هو الذهبي يقدم لنا جزلة على أول المراكز وأول التحديات. ثاني الأسماء غزلان هجن البشاير عبيد بن محمد بن حمد الوهيبي يقدم لنا هنا غزلان على ثاني الأسماء. ثالث المراكز الجابرية بدأت تتدخل الجابرية إلى المثلث الذهبي هجن الشحنية. محمد بن خالد العطية المشاقب يقدم الجابرية على ثالث المراكز. رابع الأسماء من الجانب الآخر الجذابة هجن الشحنية. الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا الجذابة مع رابع المراكز. خامس الأسماء وزن على خامس الأسماء وأول نداء وأول إذاعة لوزن هجن الشحنية. الذهبي سالم بن فاران المري يتقدم مع وزن على خامس الأسماء. ها هي النتيجة مشاهدينا متابعينا الأعزاء، وأرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة أراها قادمة من أجل الفوز ومن أجل الانتصار. الله يا هذه الأسماء وهذه الشعارات. نعود مع البداية مع أول الأسماء، نعود مع جزلة تنطلق على المقدمة. هجن الشحنية الذهبي سالم بن فاران المري يقدم جزلة على المقدمة وعلى رأس حربة هذا الشوط. جزلة على الصدارة. ثاني الأسماء الانطلاق من قبل الجابرية تنطلق مع ثاني المراكز. هجن الشحنية المشاقب محمد بن خالد العطية يقدم الجابرية على ثاني المراكز. لائحة 2 كيلومترات مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا الصباح. سن الحيل والزمول وشعارات أصحاب السمو الشيوخ والسعادة تحضر في هذا الصباح في هذا التحدي الأصيل. الله يا جزلة على البداية على أول الأسماء. جزلة هجن الشحنية. الذهبي سالم بن فاران المري يقدم لنا جزلة مع أول الأسماء وأول الشعارات. ثانيا الجابرية هجن الشحنية المشاقب محمد بن خالد العطية مع الجابرية على ثاني المراكز. ثالث الأسماء الانطلاق من قبل محبة على ثالث المراكز. هجن الشحنية الشبل جابر بن سالم بن فاران المري رابع المراكز ورابع التحديات. الله يا موصوفة هجن الشحنية. محمد بن خالد العطية يقدم لنا موصوفة مع رابع المراكز. خامس الأسماء القادمة وزن هجن الشحنية مع وزن على خامس المراكز. الذهبي سالم بن فاران المري ينطلق مع وزن على خامس المراكز، ولكن الكيلو متر الأخير والكيلو
الخطير بدأت تستفتح أبوابه. هناك جزلة مع الكيلو متر الأخير والكيلو الخطير. نيسان بترول ستيشن عند خط النهاية. جزلة هجن الشحنية الذهبي سالم بن فاران المري، ولكن الجابرية بدأت تغير وتنطلق مع الحزام الأخضر. الجابرية هجن الشحنية محمد بن خالد العطية المشاقب يقدم لنا الجابرية مع الانطلاق مع الفوز والانتصار. ولكن جزلة تحاول اللحظات الأخيرة. هجن الشحنية سالم بن فاران المري الذهبي يقدم لنا جزلة على ثاني المراكز، ولكن الهام على ثالث الأسماء. هجن الشحنية سالم بن فاران المري، ولكن الجابرية مع الفوز والانتصار. الجابرية بشعار هجن الشحنية المشاقب محمد بن خالد العطية يقدم لنا الجابرية. هجن الشحنية تقدم لنا الجابرية، ونهني المضمر محمد بن خالد العطية. مشكور يا المشاقب من يقدم لنا الجابرية. تهانينا والناموس لهجن الشحنية على فوز الجابري، وايضا نهني المشاقب محمد بن خالد العطية. ثاني المراكز جزلة بشعار هجن الشحني والذهبي سالم بن فاران المري. وثالث المراكز مبعدة بشعار هجن الشحنية سالم بن فاران المري. ورابع المراكز موصوفة هجن الشحنية. وخامس المراكز وقود بشعار هجن الشحنية. مشاهدينا ومتابعينا الأعزاء، هكذا هي التحديات والمنافسة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحنية في هذا الصباح. ها هي الجابرية مشاهدينا متابعينا الأعزاء، تتابعونا على قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا الصباح. تهانينا والناموس لهجن الشحنية. التوقيت الزمني 12 دقيقة 13 ثانية و10 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لهجن الشحنية، ونهني المشاقب محمد بن خالد العطية. ثاني المراكز آتت جزلة بشعار هجن الشحنية 12 دقيقة 14 ثانية و16 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للذهبي سالم بن فاران المري. ثالث المراكز مبعدة بشعار هجن الشحنية 12 دقيقة 17 ثانية و44 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لهجن الشحنية، ونهني الذهبي سالم بن فاران المري. فتهانينا والناموس لجميع الفائزين.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام، متابعينا الاعزاء، على بركة الله انطلق واعلن شوطنا الرابع من مجموع اشواطنا في هذا الصباح من ضمن فعاليات هذا المهرجان السنوي، مهرجان سيف امير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه. في هذا الصباح المميز نتابع مع حضراتكم انطلاقات هجن اصحاب السمو الشيوخي والسعاده لسن الكبار، سن الحيل والزمول، لنتابع اشواط تحمل التحدي والاثاره في هذا الاندفاع المميز لانطلاقه هذا المهرجان على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه لسباقات الهجن. يندفع هذا الشوط يحمل لنا تحديات الزمول، مسافتنا 8 كيلو متر، والجائزة نيسان بترول ستيشن مقدمة لصاحب المركز الأول. تمنياتنا بالتوفيق لهذه الأسماء المشاركة في هذا الشوط مع رحلة 8 كيلو مترات. نبدأ مع المقدمة والصدارة إلى بداية الشوط لنتابع المركز الأول مبعد في مقدمة الشوط من هجن الشحانية، ويضمره المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. نقلتنا إلى المركز الثاني، يتابع التقدم في هذه اللحظات من الباز على المركز الثاني من هجن الشحانية، ويضمن الباز سالم بن جابر فران المري. بينما النقلة مع المركز الثالث، وفي المركز الثالث يتابع وصول مبلش في هذه اللحظة، بدأ يتقدم على مستوى المركز الثالث من هجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فران المري. نقلتنا إلى المركز الرابع، في رابع المراكز يتابع وصول من مزعل في هذه اللحظات من هجن الشحانية، بينما في عملية التضمير المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. النقل إلى المركز الخامس، في المركز الخامس يتابع وصول في هذه اللحظات من العبدلي من هجن الشحانية، ويضمره المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء، هذه نتيجتنا في أول ندى على مسار وتحديات شوطنا الرابع من أشواط الخير والبركة والمحبة على ميدان التحدي، ميدان الشحانية للسباقات الهجن بانطلاقات هجن أصحاب السمو الشيوخ والسعادة. نتابع هذه اللقطة الجميلة، نتابع هذا التحدي المميز على ميدان الشحانية لسباقات الهجن في أغلى المهرجانات الخليجية، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. نعود مشاهدينا الأعزاء لنتابع مسار القمة والصدارة إلى مقدمة الشوط مع مبعد الذي أبعد في هذه اللحظات عن كل الأسماء، وبدأ يندفع في مقدمة هذا الشوط من هجن الشحانية أيضا من المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. لكن الباز بدأ يغير الأمور، بدأ هنا مشاهدينا الأعزاء يحلق في سماء ميدان الشحانية في هذا التحدي المميز، يضمره الذهبي سالم بن فران المري. من يقدم الباز في هذه اللحظات على مركز الصدارة هو القمة، بينما مبعد في المركز الثاني ومركز الوصافة من هجن الشحانية يضمره المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. نقلة مباشرة إلى المركز الثالث، وفي ثالث المراكز مبلش على المركز الثالث، تعود ملكيته لهجن الشحانية، وفي عملية التضمير الشبل جابر بن سالم بن فران المري. بينما نقلتنا إلى رابع المراكز يتابع مزعل على المركز الرابع من هجن الشحانية، وفي عملية التضمير محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ناخذ اللي في المركز الخامس، المركز الخامس مشاهدينا الأعزاء هناك التواجد في هذه اللحظات من اللي يحمل الرقم 8، ونتابع تقدم العبدلي من هجن شحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء متابعين الكرام على مسار وتحدي هذا الشوط. ولكن البداية يا سلام، الباز في مقدمة الشوط، الباز مشاهدينا الأعزاء نتابع من خلال هذه الانطلاقة بدأ ينفرد مشاهدينا الكرام في مقدمة الشوط في هذا الأداء المميز في هذا الصباح الجميل على ميدان الشحانية. شوف الباز من هجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فران المري الذي يقدم الباز في المركز الأول، الذي يدفع بهذه الورقة المميزة
في مقدمة الشوط. يا سلام يا سلام يا سلام يا الباز، النقلة مع المركز الثاني. لنتابع هناك التحديات أيضا من مبعد من هجن شحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية، بينما في المركز الثالث شوف الاثنين اللي في مقدمة الشوط هناك فارق جميل بيننا وبينهم. بينما في المركز الثالث بدأ الوصول من مبلش في هذه اللحظة من هجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وفي المركز الرابع وتابع التحديات من مزعل من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما في المركز الخامس هناك في المركز الخامس وتابع العبدلي من هجن الشحانية يضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء على مسار وتحديات هذا الشوط الذي يحمل لنا منافسات مبكرة في أول الأمتار بانطلاقة هذا المسار الجميل. نسام بترول ستيشن في انتظار الفايز بالمركز الأول. نتمنى التوفيق لكل الأخوة المضمرين المتابعين لهذه الشعارات الجميلة، شعارات هجن أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. نتابع مسار وتحديات الباز في مقدمة الشوط. عدى ال4 كيلومترات الأولى، بدأ يسير في ال4 كيلومترات الأخيرة في تحدياته الجميلة، في حضوره المشرف في هذا الصباح على ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن هنا في هذا المهرجان. يا سلام يا الباز، تبارك الرحمن على هذا الاندفاع الكبيرة في مقدمة الشوط على المركز الأول من هجن الشحانية ويضمره الذهبي سالم بن فاران المر الذي يراقب الموقف هنا ويتطلع إلى مسار التحدي مع الأصايل وتحديات هذه الرياضة. بينما في المركز الثاني لنتابع التحديات على المستوى الثاني من مسار الشوط في هذه اللحظة مبعد من هجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بينما في المركز الثالث هناك مبلش في ثالث المراكز. نتابع من خلال هذه الانطلاقة بدأ يقترب مشاهدينا الأعزاء من هجن الشحانية يضمره الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. ومزعل في المركز الرابع من هجن الشحانية يضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ناخذ اللي في المركز الخامس هناك مشاهدينا الأعزاء يتواجد العبدلي من هجن الشحانية ويضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. شوف اللقطة الجميلة على الكادر السفلي، هذاك هو العبدلي على المركز الخامس وخلفه أسماء أيضا قادمة خلف دائرة الندى. نتابعها من خلال هذه اللقطات الجميلة مع الكادر السفلي في مسار وتحديات هذا الشوط. شكرا للمخرجين المتابعين. يا سلام، لنتابع مسار التحدي. عودة إلى الباز الذي يغرد وحيدا خارج السرب لحاله في مقدمة الشوط، منطلقا بالمركز الأول مندفعا بالصدارة في تحديات المسار وانطلاقة هذا الشوط. يحمل الشعار الأدعم الغالي شعار هجن شحانية، وفي عملية التضمير الذهبي سالم بن فاران المري المركز الثاني. يتابع التقدم في هذه اللحظات. مبلش بدأ في هذه اللحظة بدأ يتقدم على مستوى المركز الثاني من هجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وفي المركز الثالث اقتربت الأسماء في هذه اللحظات. الإثارة والتحدي بدأ على أرضية الميدان. نتابع اسم جديد بدأ ينضم في هذه اللحظات. سلهود وصل في هذه اللحظة من هجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وفي المركز الرابع ناخذ اللي في المركز الرابع وصل العبدلي من هجن الشحانية يضمر المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. وفي المركز الخامس اسم جديد انضم وصل وزان في هذه اللحظة من هجن الشحانية. وصل المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. يلا يا المشاغب، مركز الصدارة بعيد عن تحديات وإثارة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية في هذا المنظر الجميل. لنتابع معكم أيها الإخوة الكرام هذه التحديات وهذه الإثارة وهذه الاندفاع
التي تحمل لنا تحديات الكبار، تحديات الزمول في هذا الصباح. يا سلام على هذه الإثارة الواضحة على مدى 8 كيلومترات. نيسان بترول ينتظر، نيسان بترول ستيشن هناك مقدم لصاحب المركز الأول، ولكن الباز ما شاء الله تبارك الرحمن من هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري من يقدم الباز في مقدمة الشوط. الأمتار بدأت تتناقص مشاهدينا الأعزاء، والسرعة بدأت تزيد، والشعارات بدأت تقترب. مبلش في المركز الثاني من هجن الشحانية، الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، لكن تابع السرعة القادمة من العبدلي في المركز الثالث من هجن الشحانية. المشاغب بدأ يسير في هذه اللحظات بتحديات العبدلي. النقلة مع سلهود اللي على المركز الرابع من هجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وخامس المراكز وزان يتقدم في هذه اللحظات من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. لكن نقترب في هذه اللحظة مشاهدينا الأعزاء من الأجواء النهائية، بدأ المنعطف الأخير، بدأت التحديات الأخيرة، حانت ساعة الانطلاق نحو خط النهاية. يا سلام يا هذا الشوط، الكيلومتر الأخير فتح أبوابه واستقبل الزمول، بدأ الانطلاق نحو خط النهاية، حان الاندفاع السريع في المنافسة الحادة بين هذه الأسماء وبين هذه الأقطاب المشاركة في هذا الشوط. الباز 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 من هجن الشحانية، عصاته في الابطان، الذهبي سالم بن فاران المري. يا سلام يا الباز، شوف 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 السرعة المندفعة هنا في مقدمة الشوط. مبلش في المركز الثاني من هجن الشحانية مع الشبل، وفي المركز الثالث سلهود، وفي المركز الرابع وصل وزان، وخامس المراكز العبدلي. لكن الباز الله، الباز في مقدمة الشوط يحلق في سماء الميدان، ينطلق هنا بشراسة نحو الناموس والانتصار على دفعها الذاتي والأداء التلقائي، على دفعها الذاتي والأداء التلقائي. عصاته نايمة في بطانه، عصاته نايمة في بطانه، والذهبي هناك بثقة الكبار، بثقة تامة يقدم هذا النجم في هذا الصباح، يقدم هذه النوعيات الذهبية المميزة. هذا هو الباز في مقدمة الشوط، هذا هو الباز في مقدمة الشوط من هجن الشحانية. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، سلام سلام الباز، سلام سلام للشعار الأدعم، شعار هجن الشحانية، والتهنئة موصولة إلى الذهبي سالم بن فاران المري. هذه لحظة المرور أمام المقصورة الرئيسية مع استراحة المحارب، عصاته في الابطان. الباز يصل إلى خط النهاية وإلى نقطة الصفر، معلن الفوز، معلن الانتصار، خاطف الناموس والسيارة في هذا الشوط. المركز الثاني وصل مبلش من هجن الشحانية بقيادة الشبل جابر بن سالم بن فاران المري، وفي المركز الثالث وتابع وصول من وزان من هجن الشحانية بقيادة المشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الرابع وصل سلهود من هجن الشحانية، يضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران المري. وخامس المراكز وصول في هذه اللحظات من العبد اللي من هجن الشحانية مع المشاغب. هذه نتيجتنا مشاهدينا الكرام، متابعينا الافاضل. عودة الى التوقيت الزمني، لحظة وصول الباز الى خط النهاية، محقق ناموس هذا الشوط هنا متابعينا الكرام، وتابعناه في اداء مميز وانطلاقة كبيرة على ارضية ميدان التحدي في هذا الصباح الجميل. لحظة الاعادة مع ملخص الشوط لنتابع التوقيت الزمني مع وصول الباز والعصا في الابطان بدون اوامر وبدون تعليمات. ما شاء الله، توقيت ايضا مميز يسجل مع الباز في هذا الصباح، 12 دقيقة 28 ثانية 59 جزءا من الثانية، وعصاته في الابطان. تهانينا لهجن الشحانية، والتهنئة للذهبي سالم بن فاران المري الذي قاد لنا الباز في مسار وتحديات هذا الشوط مع العرض الاكثر من رائع. المركز الثاني وصل مبلش، توقيته الزمني لحظة وصوله الى خط النهاية هو 12 دقيقة 33 ثانية 78 جزء من الثانية. تهانينا لهجن الشحانية، والتهنئة موصولة للشبل جابر بن سالم بن فاران المري. بينما في المركز الثالث
من وصل على ثالث المراكز مشاهدينا الاعزاء ننتظر لحظه الوصول في هذه اللحظات. هذا هو القدوم من وزان لحظه وصول الى خط النهايه. ناخذ توقيته الزمني قاطع مسافه 8 كيلومتر في المركز الثالث 12 دقيقه 43 ثانيه 46 جزء من الثانيه. تهانينا لهجن الشحانيه والتهنيم وصولا للمشاغب محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعين الأفاضل، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. هكذا التواصل مستمر من أرضية ميدان التحدي لسباقات اللجنة العربية الأصيلة. ينطلق شوطنا الخامس وهو شوط الختام في هذه الفترة الصباحية المميزة التي تحمل لنا سن الكبار وانطلاقات هجنة أصحاب السمو والشيوخ والسعادة. وأيضا جائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة نيسان بترول ستيشن رصدت للفائز بالمركز الأول. يسير هذا الشوط الذي يحمل لنا في طياته الحيل وهذه الأسماء الكبيرة والشعارات المميزة الحاضرة والمنطلقة والباحثة عن تسجيل نقطة صباحية مميزة هنا في أرضية ميدان التحدي لسباقات اللجن العربية الأصيلة. نسير مباشرة مع مسار 8 كيلومترات، هي المسافة الحاضرة في هذا الصباح وهي أيضا المحددة مسار هذه الانطلاقات المميزة والجميلة. مباشرة مع البداية وأول الأسماء الحاضرة من تفتتح النداء هنا مع البداية مع المركز الأول. رسالة من تأتي مع البداية، رسالة مع المركز الأول بالشعار الأدعم وشعار هجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران من يتابعها في عملية التضمير، بينما أتابع المركز الثاني من تتقدم في هذه اللحظات وفي هذا الانطلاق المميز والجميل. يا سلام، هنا أتابع تغدير هنا لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري من يقدم لنا هذا الاسم، بينما المركز الثالث أتابع الوصول من الفائزة بشعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية من يتابعها. المركز الرابع من تتقدم هنا في هذا المسار أنفال، ومرحبا بأنفال من تنطلق على مسار المركز الرابع في هذا الانطلاق لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الخامس أتابع الوصول من نوف لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران من يتابع لنا أيضا هذا الاسم مع المركز الخامس. هكذا هي التحديات مشاهدينا الكرام والخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. لكن لنا عودة مع البداية، لنا عودة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك من بدلت الأمور ما شاء الله، تقدير من بدلت الأمور وانتقلت نحو الصدارة في هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع بشعار هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري من يقدم لنا تقدير مع المركز الأول في هذا المسار المميز والجميل والرائع، بينما أتابع المركز الثاني. ثاني التحديات هنا رسائل من تبث رسائلها الصباحية أيضا في هذا الانطلاق المميز والجميل بشعار هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران من يتابعها أيضا في عملية التضمير، بينما المركز الثالث أتابع الفائزة أيضا لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية في عملية التضمير، والمتابعة من يتابع ويراقب لنا الفائزة مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع القدوم والوصول من أنفال لهجن الشحانية وأيضا الشبل جابر بن سالم بن فاران. وأنفال اسم خطير في هذا الشوط، تحضر أيضا بتحدياتها المميزة وسجلها الحافل أيضا بالانتصارات والإنجازات. المركز الخامس أتابع التقدم من نوف لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران. يأتي أيضا مقدمة لنا نوف مع المركز الخامس في هذا الانطلاق المميز والجميل والرائع. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المنفردة عن بقية المراكز. يا مخرجنا عطنا أيضا الفارق ما بين الخمسة المراكز الأولى وأيضا بقية الأسماء. يا سلام، كما تشاهدون على الكادر السفلي من قناة الريان
شكرا على هذه اللقطات المميزة من قناة الريان الفضائية وعدساتها أيضا مشاهدينا الكرام التي تتابع وتراقب تحركات الأصايل هنا في أرضية ميدان التحدي. يا سلام، 5 أسماء انفردا عن بقية المراكز الأخرى أيضا التي حاضرة أيضا في مسار وتحديات هذا الشوط. لكن نعود مع مجريات شوطنا، نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول هناك مع تقدير مع الصدارة من تقدم لنا هذا الأداء المميز والجميل والرائع بالشعار الأدعم الكبير، بالشعار الأدعم الغالي. يا سلام، ويتابعها أحد فطاحلة التضمير بهذا العالم الساحر الذهبي سالم بن فاران المري، من يتابع ويراقب لنا تقدير مع المركز الأول في هذا أيضا في هذا المسار المميز. ولكن تابع التسلل من ميمنة الميدان اللي تسللت هناك نوف لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران، من يتابع نوف لهذا المسار الرائع والجميل. بينما يتابع المركز الثالث من تتقدم هنا في هذه اللحظات رسالة هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران، من يتابع ويراقب رسالة. المركز الرابع وصول من الفائزة لهجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية، أيضا من يتابع في هذا المسار ويراقب الفائزة مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع أنفال لهجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران، من يتابع أنفال مع خامس التحديات. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى، لا جديد على الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. ولكن هناك مع آخر الأمتار وآخر كيلومتر سوف نشاهد أسماء جديدة تدخل أيضا هنا إلى دائرة النداء والإذاعة. لكن نعود مع الصدارة، نعود مع المركز الأول وبداية هذا الشوط. هناك مع نوف مع المركز الأول مع البداية اللي غيرت وانتقلت نحو الصدارة والمركز الأول، من تقود مسيرة الأصايل هنا في هذا الانطلاق المميز والجميل بشعار هجن الشحانية ويضمرها الشبل جابر بن سالم بن فاران، يضمر ويتابع هنا نوف مع البداية مع المركز الأول. بينما المركز الثاني وتابع التقدم من تقدير هنا لهجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري، يتابع ويراقب الذهبي تحركات تقدير مع المركز الثاني. المركز الثالث الوصول من رسالة هجن الشحانية والشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الرابع وتابع من تتقدم هناك أنفال لهجن الشحانية وأيضا جابر بن سالم بن فاران، من يتابعها. وخامسا الفائزة من تتقدم الفائزة بشعار هجن الشحانية والمشاغب محمد بن خالد العطية، من يتابع أيضا هنا تحركات ويراقب ويضمر هنا الفائزة مع المركز الخامس في هذا الانطلاق المميز والجميل. وتابع الأسماء ما خلف الخمسة المراكز الأولى بدأت بالاقتراب شيئا فشيئا مشاهدين الكرام لالتحاق أيضا هنا بأيضا مشاهدين الكرام بالخمسة الأسماء الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل. بدأت الأسماء تسير وبدأت أيضا هذه الأسماء بالتقدم والظهور إلى الدائرة الإعلامية، دائرة الخمسة المراكز الأولى. لكن عودة مع الصدارة، عودة مع المركز الأول وبداية هذا الشوط. نوف مع المركز الأول في هذا الانطلاق المميز والجميل، من تبحث عن السيارة النيسان بترول ستيشن. يا سلام يا نوف، هناك مع البداية بتحدياتها المميزة والجميلة بشعار هجن الشحانية وأيضا الشبل جابر بن سالم بن فاران، من يتابع ما شاء الله على هذه اللقطة المميزة من عدسات قناة الريان الفضائية التي ترصد أيضا هذه الأصايل، ترصد أيضا هذه النوادر في هذا المسار المميز والجميل في هذا الانطلاق الرائع في هذا أيضا التحدي المثير. لكن نوف لا تزال هي سيدة الموقف في هذا المسار المميز بشعار هجن الشحانية والشبل، من يتابعها في عملية التضمير. المركز الثاني وتابع تقدير هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري، من يقدم لنا هذا الاسم. المركز الثالث وتابع رسالة مع المركز الثالث أيضا بتحدياتها المميزة والجميلة والشبل جابر بن سالم بن فاران، من يتابع لنا رسالة. المركز الرابع وصول وتقدم من انفال لهجن الشحانية وايضا جابر بن سالم بن فاران، من يتابع لنا هذا الاسم. لكن تابع الاسماء ووصل اسم جديد الى دائرة النداء، ومرحبا بحلوة ووصلت
حلوة أيضا بشعار هجن الشحانية، والمشاغب محمد بن خالد العطية من يقدم حلوة في هذا المسار المميز والجميل، بينما يتابع أيضا اسم جديد يدفع به الذهبي تصل البرقة، وأول ظهور للبرقة أيضا في هذا المسار المميز هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران من يقدم لنا هذا الاسم. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول، نوف مع الصدارة، نوف مع المركز الأول. يا سلام على هذا الأداء المميز والجميل والرائع هنا في أرضية ميدان التحدي. الكيلومتر الأخير يفتح أبوابه لاستقبال الأصايل، لاستقبال هذه النوادر ما شاء الله تبارك الله التي تملكها هذه المؤسسة العملاقة، مؤسسة هجن الشحانية التي تملك هذه الأصايل. ما شاء الله على هذا الأداء المميز والجميل. تابع اسم جديد، مرحبا بهذا الوصول. وصلت للطامة هجن الشحانية والذهبي سالم بن فاران المري من يقدم للطامة في هذا المسار المميز والجميل. لكن نوف مع الصدارة، نوف مع المركز الأول بأدائه المميز والجميل بشعار هجن الشحانية، وأيضا الشبل جابر بن سالم بن فاران من يتابع ويراقب لنا أيضا نوف مع البداية. لكن للطامة قادمة وميمنة الميدان رسالة، والمركز الرابع تتقدم هنا أيضا البرقة في هذا المسار المميز والجميل. لكن نوف مع الصدارة، نوف مع المركز الأول بأدائه المميز والجميل وشكلها الرائع. يا سلام على نوف ما تقدم في هذا المسار المميز، تقدم لنا هذا العرض الصباحي الجميل هنا على أرضية هذا الميدان. يا سلام يا سلام يا سلام. إذا نوف مع البداية، سلام هجن الشحانية، سلام سلام نوف، سلام ومشكور يا الشبل جابر بن سالم بن فاران، وسلمت يمينك على هذا الأداء المميز والجميل. تهانينا والناموس إلى المؤسسة العملاقة هجن الشحانية وإلى الشبل جابر بن سالم بن فاران على هذا الأداء المميز. المركز الثاني وصلت مشاهدينا الكرام البرقة لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الثالث وصلت رسالة بشعار هجن الشحانية مع الشبل جابر بن سالم بن فاران. المركز الرابع كان الوصول والقدوم من تقدير لهجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران. المركز الخامس كان الوصول والقدوم من حلوة لهجن الشحانية مع المشاغب محمد بن خالد العطية. هكذا مشاهدينا الكرام تابعين الأفاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن نوف كانت حاضرة مع الموعد تهدي هجن الشحانية هذا الفوز، وإلى الشبل جابر بن سالم بن فاران من نتابعها أيضا في عملية التضمير والمتابعة. حضرت بتوقيت مميز وجميل 12 دقيقة مشاهدينا الكرام و19 ثانية و31 جزء من الثانية، وتوقيت نوف. تهانينا والناموس لهجن الشحانية والتهاني للشبل جابر بن سالم بن فاران المري. المركز الثاني كان الوصول من البرقة وتوقيت الزمني 12 دقيقة و21 ثانية 35 جزء من الثانية، وتوقيت البرقة. تهانينا والناموس لهجن الشحانية وإلى الذهبي سالم بن فاران المري. المركز الثالث كان الوصول من رسالة، وصلت رسالة مع المركز الثالث مشاهدينا الكرام وتوقيتها الزمني 12 دقيقة و21 ثانية 63 جزء من الثانية. تهانينا والناموس إلى هجن الشحانية وإلى الشبل جابر بن سالم بن فاران. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل عشاق الأصالة والتراث، وصلنا إلى ختام هذه الفترة الصباحية المميزة، ونذكر بصاحبة الشوط الأول الرئيسي من خلال هذه الصفحة التي تظهر على شاشة قناة الريان الفضائية هي زيارة بشعار هجن الشحانية مع الذهبي سالم بن فاران المري من قدمها مع أول أشواتنا الصباحية.